كل السماوات ملك السلامة والتالي القادم رب القوة تلمسك حلو إكليل شرف وسمك ميخائيل تفسير عظيم قوة قلدك بسيف النقمة وملك حكما ورحمة وعطاك بوق النعمة في القيامة والزحمة ملاك الله قدره وعطاك سيفا من نار ووهبك عزما ونصرا صاحب سطوة ومقدار صلاة صرعت سطانائيل من أعلى مراتبه أسكنت وطن الويل وإلى الأرض طرحته جعلت الجحيم نسوى وعسكرك ملك وطعام النار والنار جوا ولا تمحى ولا تمحى إجرام رئست ومرتبته عسكرك ملكوها وجلست على وجلست على تخت طماتك زينوها جميع جند الشياطين يصير من اسمك فزيعين حنا قل يا ميخائيل يولونا منكسرين سلام عليك ديما يا مدير كل الجهات يا ولا سر النعمة يلو جميع الآليات صنعت عجائب شتى مع البرد ذو تاؤوس وامرأة ثوب استا وفمية رست رخوص سلام لك يا ميخائيل يا من بشفاعتك قد أغنيت المسكين الرادي طلباتك جمعت كل عز عظامي تصيح النهار والليل بطل كل أيامي أقول يا ميخائيل السلام لك يا ميخائيل يا صاحب السيت الفخير يا معظم بالتبجيل طول عجب الباهر سلام لك يا ميخائيل يا معي معونة للمساكين يا قوة لكل هتل يا شفيع في المخلوقين السلام لك يا ميخائيل صانع كل عجائب في الشعوب المسيحيين مانع كل مصائب السلام لك يا ميخائيل يا شفيع في المخلوقات الطالب عن مياه النيل والزرعات والثمرات تفسير اسمك في أحوال كل المؤمنين عن كل قرآن يا إله في خلينا عنا أجمعين